سمعت اللي الدروع طلع متسمي على ال lac 2، وقالوا الدروع هذا بنين برشا. وزعما قداش باش تتكلف لنا صحفة spéciale هكا لهنا؟ فذاك علاش اليوم مشيت باش نجربه ونعطيكم الصحيح. وقبل كل شيء تنساوش تشجعوني بال like والاشتراك. وهذا هو المحل، ما شاء الله ديكور مزيان ونظام عالمي، وحتى التعامل نتاعهم محلاه على الاخر. وعدينا فيها صحفة spéciale وصحفة عادية ما فيها شيء. والصدمة في السوم، سوم spécial 14 دينار والعادية 3000. وخلينا ندخلوا في الصحيح. الحق حاجة بنينة على الاخر، اما نرى السوم مبالغ فيه اكثر من اللازم. ووقت سألت السوم هذا علاش، هذا شنو وضحوا لي. علاش؟ شوف، راهو rapport qualité prix هذيك هي، خاطر الفاكهة نتاعنا ناخذوا فيها احسن حاجة في ال marché، كل شيء كل شيء. وصحفتنا بالرسمي ما فماش الزيت، كل حاجة في بلاصتها، و chef professionnel، معناتها الصحفه عندها 60 سنة و70 سنة. ما شاء الله. وبصراحة من شيرة أخرى، باش ما نظلموا حد، يعني كيف نخزر للبلاصة والعديد من العوامل، هذا هو سومة لهنا. وقولوا لي انتم شنو رايكم، تستحق السومة ذاك ولا لا؟ وين تنصحوني نمشي نتسحر في الحلقة القادمة؟ وتنساوش ال like والاشتراك، والسلام عليكم يا أحلى ناس.